شنو حنان؟ وي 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 لا. سلام، شلونكم؟ شخباركم؟ شلونكم بخير؟ اليوم جينا ب vlog جديد وخفيف. شنو طريقة vlog اليوم؟ راح يكون يومياتنا، يعني كل يوم مثلا بسوي شيء يعني بسيط راح اوريكم اياه. انزين، يعني عادي يكون هذا على يومين ثلاثة ايام، صار شيء هني، صار اكشن هني. انزين، في واحدة هني يمي. انزين، راح نوريكم الحين احنا شو سوينا لها. طبعا غرفتها تحتاج كانت تغيير، سريرها ما تحب تنام فيه، فقررنا انا وعدنان نشتري لها سرير جديد، بدل لا تنام هني بالنص ولا تنام على الغنفة ولا هذا، خلاص ناخذ لها سرير يكون حلو. ترى هي ما تدري. انت وينك؟ انت رايحة حق بوبو؟ قومين بوبو من النوم؟ بوبو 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 يلا قوم. ايه سوي له حبيبي بوبو يلا. ما صدق انك نايم. لا قررت تنام عنده. تقص علينا، تقص علينا انت. فروحة تعالي يلا شوفي مفاجأتك. طبعا فروحة ما تدري عن شيء. انحاشت انحاشت. انا بنام مرة ثانية. يلا نام. خليني اقول لكم، طبعا فروحه صغيرة، فانا ما ادري شنو ردة فعلها بالنسبة حق السرير. بوديها غرفتها بتشوف، راح تفهم ان هذا سرير جديد وان هذا مكان جديد وكذي ولا لا. فتعالوا خلينا نشوف، خليني اوديها ونشوف شو تسوي. فروحه يلا يلا نروح، تعالي يلا. انحاشت انحاشت انحاشت. ويتي ويت، تعالي تعالي يلا يلا تعالي. شوفوا هي هني، خلنا نناديها. فروحة فروحة. اوه شنو هذا؟ اوه نظيف، شكلي بنام فيه. تنام فيه؟ ها؟ انام فوق يم فروحة. الله، تعالوا يا فروحة شباب. الله، هذا حلو بعد اسوي له كذي. راح. ايوه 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 ايوه، عجبك السرير؟ مستانسه، شوفوا مستانسه السرير. حلو السرير، حلو. شوفوا هذه قعدتي. هني انام. هني تنام؟ لا انا انام. هذا كرسي فروحه اللي طلبناه من تيلا. يلا يلا، ايوه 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 ايوه. شنو حنان؟ وي وي وي، لا لا لا، كل حنان كلمتني، انا اسفه. بس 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 يلا بس. عادي نكملها. طبعا كله من حنان، حنان كله منك. توني قاعدة. الحلو حلو لو يقعد من النوم. الحلو حلو حتى لو قاعد من النوم. يلا صوريها صوريها. كتبوا لنا، كتبوا لنا حنان حلوة وهي قاعدة من النوم. ايش رايك بسرير فروحه؟ احلى من سريري. ها؟ احلى من سريري. ليش احلى من سريرك؟ فروحه صغيرة، ليش تنام على سرير كبير؟ هي تبي كذي. اخاف تطيح، توها نطت هني طاحت طيحه. بوبو يبي نط. واحد. اوبا، هي فروحه خلاص. حلوة المفاجأة؟ كنا عجبتك المفاجأة وايد. ها؟ خلاص بوبو تعال قول هذا مالي، يلا نام، يلا بوبو. هذا مالي. يلا نام هذا نام، مالي. يلا مال بوبو. No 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 no، لا no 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 no. لا لا والله ما توقعت تبكي، عبالي ما راح تبكي. لا خلاص يلا روحي روحي، مالك مالك، يلا سريرك هذا. انا اسفه انا اسفه. حلوة حلوة والله حلوة. لا لا خلاص خلاص. لازم نراضيها، لازم نراضيها الأميرة. هاي بسرعة تبكي بالمقالب. ها؟ بسرعة بتشاية هذه. ها؟ خليني اكمل سالفتي واجد. هابا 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 هابا. هي. حلو حلو. طبعا هي ما تدري ان شارين لها احنا كبر جديد، شارين لها شرشف جديد وكل شيء. للحين صغيرة ما تدري. لا تدري والله حلوة. ترى حيل مستانسة بسريرها، حيل حيل مستانسة الحلوة. حيل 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 حيل. إذا جبتي بعد أخو أو أخت. شنو؟ إذا قال بيين. مبلى. ها وشنو بكيفك؟ هو لا مو كيف الله، بس يعني راح تدلع أكثر من فروحة ولا نفس فروحة؟ كلكم دلعناكم. إي أدري كلنا دلع، يعني تخيلوا عادل وبوبو عندهم سرير بو نفر. لأن هم اثنين بغرفة واحدة. Okay okay، فروحة عندها نفر ونص وهي هالطول هالطول. شو نسوي بعد؟ ايش رايك؟ حتى انا كانوا يدلعوني ترى لما ما كان في بنت اصغر مني. كلكم ندلعكم. كلنا اي. هذا الحلو، هذا اللي يسمع الكلام الشاطر. في زعرورة هني. ما تخليك تقعد، تقول لك قوم. في زعرورة. سمعت احد يقول عادل وبوبو. ايه احنا قاعد نقول شو السالفة؟ شو السرير فروحة؟ عندي زمان. انت اول واحد. عندي زعرورة اشوفها. وين الزعرورة؟ زعرورة بريلك؟ ماما هذا شنو؟ لا تنضغطين يعور. اي ليش اخضر؟ اشوف من شنو هذا؟ ما راح اضغط، ما راح اضغط. نروح الطبيب. ما تبي طبيب؟ ما ابي عادي. عادي؟ يخزون كبره. يتحمل. اذا سويت كذي ما يعورني حتى كذي. تحداكم هذه كانوا مسوينها شنو؟ حق ال Halloween party. Disco time. Disco time. ليش السالفة؟ سمعت عادل بوبو؟ ولا شيء، ماكو سالفة. ماكو سالفة. سويت شيء؟ ما سويت شيء. سمعت هي تقول عادل وبوبو، سمعتها هي. بعدين شوف الفيديو يقولوا لك ان المتابعين شنو سالفة عادل وبوبو. طبعا تخيلوا سرير فرح وصل وانا شارية ال cover مالها، بس ناسية اشتري ال duvet. زين؟ شنو يعني ال duvet؟ ال duvet هذا اللي داخل ال cover. زين؟ جينا مرة ثانية وتعنينا عشان نكمل سرير فرح واوريكم اياه للنهاية. كله منك. كله انت بعد كنت وياي. كله من فرح ومنك. انت كنت وياي ذاك اليوم، المفروض تتذكر. لا انا مالي شغل. لا. ايه. يلا خلينا ناخذ. شنو بتاخذين؟ اثنين بعد، في واحد حق واحد ثاني. منو زايرنا؟ سويت لك open. سلام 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 فرح. فرح الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شلون تركيا؟ تمام الحمد لله. اخيرا رديتي؟ اي تعالي فرح. تعالي تعالي. فرح خلتني وراحت. ساعديها ساعديها ساعدي امي جيبي الاغراض. لا لا خلها تجيب فرح. تعالي تعالي تبي تطلع فرح. تطلع فرح. تطلع. تعالي ماما حنان جاية من السفر. تبي تطلع برا. بس بابا اشوفك اشوف بوس بوس. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. تو ما نورت الديرة. اي والله بوجودكم حبيبي. وي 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 بس تعال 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 شوفي اغراضك. حلو. جايبت لك اغراض. جايبت لها اغراض؟ اي الله. هاي الجنطة بس حق فرح. اخ هاي الجنطة كلها حق فرح؟ اي. حنان راحت عليها وروان راحت عليها وعادل وبوبو. بس فرح ها؟ الله. تبي open؟ يلا تعالي تعالي خلينا نوريكم شنو داخل الاغراض زين؟ يلا. احنا مو شايفين بنشوف وياكم. الله. لا قعدت. قعدت فروحه، فروحه تحب هالسوالف. اي. اوه وايد اغراض. اي شوفي شوفي فرح. فرح. شوفي شنو جبت لك. على طول اول ما دشت على طول اغراض حق فرح. الله، شوفي طلباتك. الله، اشوف فروحه، وريني. اوه اوه rabbit rabbit. الله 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 الله. wow، حلو حلو. كشخه كشخه والله، كشخه بنتي كشخه. هي بعد تلبس ترى عادي عندها. ايه تحب الاشياء الجديدة. ايه تحب. الحين شوفها تبي تطالع. الله، اوه لبس اميرات هذا. wow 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 هذا wow. مال منو؟ حق فروحه. حق منو؟ الله هذا حلو. ايه حلو ال vest هذا. تحب الفستات. ايه. شوف الفرير، شوفي الفرير بعد فرير بعد حق الشتاء. اوه هذا كل اغراضها حق فرح؟ جنطه كاملة كلها حق فرح؟ والله ما شاء الله، احنا ما يبوا لنا شيء. الله شوفي. اوه فروحه. الله، اذكر كذي عندي انا بالمدرسة. تلبسينه تحطين ايدك من داخل. انت قاعد تشوفين فرح شو قاعد تاخذ الاغراض، تبي تلبس. شوفي شوفي تبي تلبس. يلا. اوه شوفوا النفنوف وايد حلو. ورينا نشوف هذا. لا النفنوف. ايه حلو. الله يعطيك العافية. ها ايش فيها؟ شنو؟ بس تبي تلبس كل الملابس فرح الحين. شوفي جبت لك training هاك. الله، اشوف ال training شو مكتوب عليه؟ cute cute. فرح cute. الله، بروحها تاخذ. بروحها تاخذ. ايه تعرف انها ملابس جديدة. هذا القميص الابيض مع الجنز. الله، شوفي شوفي شوفي. اوه ميكي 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 حق فرح. الله، هذا نصيب الاسد فرح، كل شيء ماخذه ما شاء الله. حلو فرح والله، كان ودي بعد اجيب بس.